Bonjour, درسنا اليوم دوسي دوال لصنف et pour vous. طبعا هنا راح نتعلم شنو الكلمات اللي استخدمها وغسوهم بالمطعم، شنو الجمل اللي راح أقولها من أريد الوجبة، شنو الجمل اللي راح يقولها السيرفر النازل في المطعم، شنو مكونات المطعم، مفردات تفيدنا بالمطعم. أول شي عندي هنا تشوفون مجموعة من الصور، مفردات تحفظوها. une carte الكارت، كارت المطعم. une carafe d'eau دور كمان الماء. une caisse اللي هو هذا مال الكاشير اللي يحطون بالفلوس. une serviette هذا المنديل. le sel ملح. le poivre الفلفل الأسود. l'addition الحساب. un comptoir الكاونتر اللي يخلون عليه المشروبات في المطعم. زين، نجي على المنيو. المنيو نسميها المنيو، بالفرنسي نطلقها المنيو، اللي هي قائمة الطعام في المطعم. بلا دو جور هو طبق اليوم. بلا دو جور طبق اليوم. quels sont les plats du jour؟ ما هي، هنا سؤال، ما هي أطباق اليوم؟ كي بخون كوا شوازيزي. اوكي، طبعا هنا راح نتعلم شنو الطعام اللي نقدموه بالمطعم. مجموعة من الوجبات هنا موجودة بالصورة. لو ستيك فريت اللي هي الستيك والبطاطا المقلية. لا سالاد إيطاليان السلطة الإيطالية. بولا باسكيز البولي هو الدجاج، يسموه باسكيز طريقة الطهو مالته. لو سومو طبق السلمون سمك السلم. زين، à votre avis برأيك كي بخون لا بوم؟ طبعا التارت أو بوم هو تارت التفاح، نوع من أنواع الدسر. كي باي من يدفع باي. كومبيان كوت لو غوبا كم يبلغ كم تكلف لو غوبا هو الوجبة كم تكلف الوجبة. زين، كوموندي أو ريستوران للطلب في المطعم. احنا راح نحفظ الجمل اللي يقولها السيرفر والجمل اللي يقولها الكليون حتى نعرف شلون نشكل ديالوج بسيط في المطعم. لو سيرفر كوم بلا دو جور il y a le poulet basquez. لو كليون طبعا السيرفر ايش راح يقول؟ كوم بلا دو جور كطبق رئيسي، كطبق اليوم. هنا من يجي الكليون يقعد فاعتيادي راح يجي السيرفر راح له مثلا طبق اليوم من المطعم شنو مثلا نسوي اليوم. بولي باسكيز لو كليون ان ستيك فريت سيلفو بلي. هنا دا يطلب الكليون، الزبون يطلب ستيك فريت رجاء، سيلفو بلي رجاء. لاديسيون سيلفو بلي ايضا هذه الجملة راح يقولها الكليون. لاديسيون الحساب، من يكمل راح يطلب الحساب. بوزي دي كيستيون. كيسكو تبخون، كيسكو تبخون هذا يقولها السيرفر طبعا الناظر، شنو ماذا ستتناول؟ لو بولي مثلا الدجاج، ممكن يكون الجواب كذا. اسكو فو بريفيري، هل تتناول المشروب؟ الجواب هنا راح يكون بالوي او نو، يعني الجواب مال الاسكو راح يكون وي او نو. الوي مثلا اقول وي جو برون دو فان، او من اقول النو راح انفي الجملة نو جو نو برون با دو فان. لي مود دو لا ريستوراسيون طبعا هنا اجزاء الامور اللي موجودة في المطعم. لو منو القائمة. لا كارت الكارت. لو بلا يعني الطبق. لاديسيون الحساب. اون سالاد. اونتري المقبلات. لي زيسكاربو فيوند طبعا اون اونتري كمقبلات، هذه لي زيسكاربو طبق الحلزون. لا فيوند ممكن تشمل اللحم، لو بولي الدجاج، الستيك ان بواسون السمك مثلا لو سومون. ان ديسير لا تارت او بوم. لا موس او شوكولا. طبعا هنا الحلوى ممكن تكون لا تارت او بوم، والموس او شوكولا هو نوع من انواع هيك المحلى يطبخوه بالفرن بالشوكولا. بسون المشروبات. الكاكاو
دول كب من الماء. un jus de fruits عصير الفواكه. le vin المشروب. le déjeuner بمعنى الغداء. le dîner العشاء. le sel الملح. le poivre الفلفل. زين. وأيضا نفس الجمل يعيدوها موجودة هنا كديالوج entre les clients et le serveur. bonjour voici la carte. طبعا هنا السيرفر من يجي راح يعطي الكارت للكليون. aujourd'hui comme plat du jour il y a le poulet basquez et le saumon grillé. فايش راح يقول لك؟ اليوم لدينا طبق كطبق اليوم لدينا طبق الدجاج وطبق السلمون الجريلي المشوي. un steak frite à point s'il vous plaît. هنا الكليون دا يطلب ستيك فريت العفو أبوان يعني مطهو جيدا رجاء. et comme boisson est-ce que vous prenez du vin ou carafe d'eau. وكمشروب هل تتناول أو هل ستأخذ المشروب أو كarafe d'eau يعني بدورك من الماء. l'addition s'il vous plaît. طبعا هذه الجملة راح يقولها السيرفر اوكي النادل. l'addition s'il vous plaît هذه الجملة راح يقولها الكليون من يطلب الحساب. زين. هنا عندي تصريف verb prendre اوكي تحفظوه. je prends معنى يتناول استخدمه مع طعام او اقدر اقول je mange اتناول. je prends tu prends il elle prend nous prenons vous prenez il elle prennent. اوكي تنتبهون على هذا التصريف. نجي على les articles. عندي article défini و article indéfini أخذت أنواعها. défini le la les. indéfini un une des. شو وقت أستخدم article défini شو وقت أستخدم article indéfini. l'article défini permet de généraliser. الديفيني ممكن تسمح لنا بالتعميم. مثلا indéfini العفو un steak une salade des steaks. نقول تعميم يعني هنا مدى أحدد الشيء اللي أريده بالضبط فراح أستخدم article indéfini. أنا ستيك هو بشكل عام يعني أنا أقول ستيك بس مدى أقول شنو نوع الستيك اللي أريده مثلا ستيك دجاج أو ستيك لحم مدى أحدد. سلاد دا أطلب سلطة بس مدى أحدد هنا نوع السلطة أنواع السلطات كل شيء هو. زين. نفس الشيء للدي ستيك أيضا مدى أحدد أنواع الستيك هنا دا أستخدم دي للجمع. l'article défini permet de préciser. هنا الارتيكل défini راح تحدد من أريد أحدد الشيء مثلا المنيو القائمة قائمة الطعام هي قائمة طعام واحدة موجودة بالمطعم ماكو غيرها فأنا دا أحدد الشيء اللي أريده. لا كارت هو الكارت مطعم. لاديسيون طبعا هو أديسيون واحد أنا من أقعد الطاولة راح أطلب الحساب حساب واحد يعني مع الطاولة اللي أنا قاعدة فيها فأنا دا أحدد شنو اللي أريده. زين. عندنا طبعا هنا مجموعة أسئلة أيضا تحفظون شلون تسوون الجواب منها. Vous êtes au restaurant avec les bonhomie et les لوتالك répondez. أنت في المطعم مع هذول العائلتين البونومي واللوتالك وأجب عن هذه الأسئلة. Est-ce que vous prenez du vin؟ أيضا قلنا هذا الجواب بوي ونو. ممكن أقول oui je prends du vin ممكن أقول non je ne prends pas du vin. Est-ce que vous prenez qu'est-ce que vous prenez comme plat؟ ماذا ستطلب كطبق؟ فأنا ممكن الجواب يكون je prends le poulet basquez je prends la salade italienne إلى آخره من أنواع. أخلي جو أنا وأصرف verb prendre زائد اسم الطبق. Est-ce que vous prenez une entrée؟ هل ستأخذ المقبلات؟ عندنا قلنا الجواب عن الاسكو راح يكون وي و نو. راح أقول مثلا وي je prends أخذ مقبلات. Qu'est-ce que vous prenez comme dessert؟ ماذا ستتناول كحلوى كطبق الحلوى بعد الطعام. فالجواب ممكن يكون je prends la tarte aux pommes je prends
لا موس الشوكولا. اوكي زين. فقرة 7 و8 هذه راح نحلها شفهي أثناء المحاضرة. لو منو، اكريفي لو منو دو ريستوران شي فيليكس. هنا نكتب منيو مال مطعم اسمه فيليكس. نقترح 3 زونتري، 3 أنواع من المقبلات. دو فيوند، نوعين من اللحم. un poisson، نوع واحد من السمك. دو ديسير et 3 boissons، نوعين العفو، نوعين من الحلوى. دو ديسير et 3 boissons، 3 أنواع من المشروبات. دوني لو بري دو منو، وتكتبون أمامها السعر، سعر كل نوع من أنواع الطعام هنا. هاي تسوون منو. زين. الفقرة 8 chez Félix en groupe vous dînez chez Félix jouez la scène. طبعا هنا تسوون ديالوج صغير تستخدمون به الأسئلة والأجوبة اللي أخذناها بين الكليون يعني لما تدخل المطعم تحكي عن نفسك في المطعم، شنو الأشياء اللي تطلبها، زين، وشنو الإجابات اللي راح يجاوبها أو الأسئلة اللي راح يطرحها السيرفور. أوكي الناظر السيرفور دون لو منيو، ينطيك المنيو وهنا إجاباتك أنت تختار أونتخي، تختار اللحم والحلوى. أوكي بعدين الأديسيون، تطلب الأديسيون الحساب. زين. هنا خلصت هاي المحاضرة، بس عندنا واجب صفحة 50 تمرين رقم 1 2 3 صفحة 50. ميرسي، أو ريفوار.